بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى سبحان الله سارے بولو سبحان اللہ الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله سارے بولو سبحان اللہ حضور پھر ایک بار قاری صاحب پھر ایک بار سبحان اللہ سارے بولو بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره